السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير عليكم جميعا، مساء التقدم والنجاح يا رب. جميعا تكونوا بكل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، اللهم امين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب نرجع نكمل ونقول يا جماعة الاسيتس او الاصول بتنقسم الى قسمين، بتنقسم الى نوعين. نوع اسمه current assets او بنقول عليها الاصول المتداولة. يعني ايه الكرنت assets او الاصول المتداولة؟ قال لك هي نوع او انواع من الاصول مفترض ان انا احصل منها على كاش او هي كاش. يعني الكرنت اسيتس دي هي كاش او هتتحول الى كاش خلال سنة من تاريخ اعداد الميزانية. انا النهارده اهو بعمل ميزانية وصنفت انواع من الاصول ان هي كارنت اسيتس. طب ايه المعيار اللي بيقول لي ان الاصول دي صنفتها ان هي كارنت اسيتس او اصول متداولة؟ قلنا ان احنا هنحولها او مفترض ان هي تتحول الى كاش خلال سنة من تاريخ اعداد الميزانية، او اوبريتنج سايكل بقى حاجه تانية كده هنعرفها ايه في بارت 2. طيب زي ايه بقى الكرنت اسيتس او الاصول المتداوله؟ زي الكاش الفلوس اللي عندي في الخزنه في الشركه، او الفلوس اللي عندي في البنك. الكاش بنسميها كده النقديه في الخزينه او البنك. طب الكاش اصلا بطبيعته كاش. قال لك في حاجة تانية اسمها ماركتابل. طبعا الكلام ده كله بالتفاصيل هنعرفه في محاضرة الميزانية. ماركتابل سيكيورتيز. يعني ايه ماركتابل سيكيورتيز؟ يعني اوراق مالية سريعة التداول. يعني شركة الدوماني الجميلة اللي بتشتغل في قطع الغيار لقت ان في مصلحة، لقت ان في اوراق مالية، لقت ان في اسهم، لقت ان في استثمار هتعمله في شركة تانية. شركة الدوماني عملت استثمار في شركة بيبسي، اشترت اسهم من شركة بيبسي. ولكن الغرض من الاستثمار ده مش ان انا بقى اكمل مع شركة بيبسي واخد توزيعات ارباح، لا ده انا بقلب الاستثمار ده. يعني مفترض ان الاوراق المالية اللي معايا اللي تقول ان انا مستثمر في شركة بيبسي هبيعها وتتحول لكاش خلال سنة من تاريخ اعلان الميزانية. طيب عنصر تاني مهم جدا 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 في الكرنت اسيتس اللي هو الاكاونتس ريسيفابل. ايه الاكاونتس ريسيفابل؟ اللي هي حسابات العملاء التجاريون او التجاريين بقى. الناس اللي في النحو بقى تصحح لنا ان انا بعت للعميل بتاعي، العميل اللي بيشتري مني قطع الغيار بالاجل. طب في ورقة ما بيننا؟ لا مفيش ورقة ما بيننا. في كمبيالة ما بيننا؟ لا مفيش كمبيالة ما بيننا. بيبقى اورال كده شفوي نتيجة العلاقة الجيدة والسمعة الجيدة لهذا العميل. فبديله بضاعة وبديله فاتورة وبقول له انت عليك يا عميل الفلوس دي. بس ده عميل ايه؟ تجاري. عميل بيتعامل معايا في البضاعة، في الشغل اللي أنشئت الشركة من أجله، الكور بيزنس بتاع الشركة ده عميل بيشتري مني قطع غيار. طيب accounts receivable أنا مفترض طبعا عارفين كلنا الكريدت تيرم، يعني لما أنا ببيع بضاعة بالآجل بدي للعميل شهر يسدد لي فيهم الفلوس، شهرين، يعني 90 يوم مش ببيع البضاعة وبيبقى ليا رصيد عند العملاء لحد بعد سنة. ان كيس بقى في حالات نادرة ليا فلوس عند عميل المفروض الطبيعي ان انا احصلها بعد سنة، مش هتبقى كارنت اسيتس. لكن طبيعة الاكونتس ريسيفبل، طبيعة حسابات العملاء، طبيعة أرصدة العملاء عندي وانا بعمل الميزانية، المفروض ان الأرصدة دي احصلها، اكون اعمل كوليكشن ليها
احولها لكاش خلال سنه. الانفنتوري، المخزن، سواء مخزن قطع الغيار اللي هو اصلا مخزن قطع الغيار اللي بالنسبه لي ده المخزن الرئيسي بتاعي، انا اصلا شركه ببيع قطع غيار. عندي مخزن مستهلكات، اي مخزن عندي ده هنا كده اسمه المخزون، ده بيصنف تحت الكرنت اسيتس، لان انا مش جايب عندي مخزون وشاري مخزون عشان يقعد ينام عندي اكتر من سنة. في حاجة اسمها اتكلمنا عنها بقى، البريبيد اكسبنسز او المصروفات المدفوعة مقدما. مصروفات مدفوعة، مصروفات مش احنا قلنا ان المصروفات دي بتروح للانكم ستيتمنت؟ ايه اللي خلى في الاسيتس اللي قلنا ان هي حاجات للشركة بتاعة الشركة يجي تحتها بريبيد اكسبنسز؟ خليني اقول لك حاجة، خلينا نقول ان حضرتك المخزن اللي فيه البضاعة بتاعتك ده مش ملكك، انت اجرته، انت اجرته. طيب، ودفعت قيمة الايجار اللي هي قيمتها 120 ألف دولار بداية السنة. رحت كده للراجل صاحب المخزن، اديته 120 ألف دولار. طب هل أنا انتفعت من المخزن؟ احنا قلنا من شوية إن الأصول بيكون فيه فيوتشر ايكونوميك بنفيت، منافع اقتصادية. هل أنا انتفعت من المخزن؟ لا لسه، ده أنا لسه أول يوم في السنة. يبقى ال 120 ألف دول اللي طلعوا من الكاش عندي أو البنك عندي راحوا لحساب الراجل صاحب المخزن، بصنفهم ان هم اصل. طيب نهاية الشهر الاول، لا، انا انتفعت من المخزن بمرور الشهر، وحطيت البضاعة بتاعتي في المخزن وبستخدم المخزن واستخدمته فعلا لمدة شهر. في الحالة دي قيمة الشهر لو قلنا 120 ألف على 12 شهر يبقى نصيب الشهر 10,000. هاجي أقلل حساب الأصل اللي هو اسمه بريبيد اكسبنسز بقيمة ال 10,000، والجانب المدين هنعمل الترانزاكشن دي كمان شويه هيكون الاكسبنس اللي هيروح قائمه الدخل. لكن انا مش بمجرد ما ادفع ال 120 الف دولار ارمي ال 120 الف دولار كلهم على قائمه الدخل بتاعت شهر يناير 2025. قائمه الدخل بتاعت يناير 2025 هتقول لي انا مالي، انت ده مبلغ هتستفيد منه خلال السنه كلها. يبقى انا كقائمة الدخل بتاعت شهر يناير تحملني المبلغ كله ليه؟ حملني نصيبي اللي هو ال10,000 بس اللي يخصه شهر يناير، لان ال120 الف دول هتنتفع بيهم في يناير وفبراير ومارس لحد ديسمبر. يبقى كل شهر يشيل تكلفته كمصروف، والباقي لسه رصيد عندي في البريبيد اكسبنس. في شهر 12 2025 هنلاقي ان الرصيد بتاع البريبيد اكسبنس صفر، لان انا هعمل 10 في يناير وفبراير ومارس. طيب بعد يناير هيبقى الرصيد 110، بعد فبراير 100، 90، 80، 70، 50، 40، 30، 20، 10. في ديسمبر 25 هيبقى رصيد البريبيد اكسبنسز صفر. يبقى الفلوس اللي انا بدفعها ولسه ما استفدتش منها بصنفها ان هي اصول لحين الاستفادة منها جزء اللي انا استفدت منه يروح مصروف في قائمة الدخل. دي الكرنت اسيتس. طيب في حاجة تانية اسمها النون كرنت اسيتس، يعني الاصول الغير متداولة، هي عكس الكرنت اسيتس. الكرنت اسيتس انا المفروض احولها لكاش خلال سنه من تاريخ اعداد الميزانيه. النون كرنت اسيتس لا، هي اصول طويله الاجل. فاكرين الماركتابل سيكيورتيز اللي هي الاوراق الماليه سريعه التداول، انا هبيعها اصلا خلال السنه. طب افرض انا شركه الدوماني استثمرت في شركه بيبسي، ولكن الاستثمار ده طويل الاجل، استثمار انا مش هبيع الورقة المالية او مش هبيع السهم اللي معايا خلال السنة، انا هستمر مع شركة بيبسي، يبقى بنسميه لونج تيرم انفستمنت. طب انت ليه صنفته ان هو اسيتس؟ لان هي فلوس ليا
ليا اسيتس عند شركة بيبسي، استثمارات طويلة الأجل. طيب ايه تاني تحت النون كارنت اسيتس؟ حاجة كده كنا بنسميها زمان الفيكسد اسيتس او الاصول الثابتة، ولكن مصطلح الاصول الثابته ده ما عادش بيستخدم، لان ما فيش حاجه ثابته. انت اللابتوب اللي انت صنفته ان هو اصول ثابته بعد شهر، قيمته ما عادتش زي القيمه اللي انت كنت شاريه بيها، قيمته قلت بالاهلاك. ارض ما بنعملهاش اهلاك، قيمتها يا زادت في الغالب او قلت، يبقى ما فيش اصل قيمته ثابته. لذلك اتلغى هذا المصطلح، ولكن في كتير من الشركات لسه يعني الممارسة سنين طويلة لسه مخلية الاسم على ألسنة الكثيرين، اللي هو الأصول الثابتة. سميناها إيه بقى؟ سميناها property plant and equipment، اللي هي قديما كنا بنقول عليها أصول ثابتة، والاسم الجميل ليها الأصول الملموسة. يعني هو في أصول مش ملموسة، أيوة. طب الاصول الملموسه، البروبرتي، المبنى تقدر تلمسه، المصنع تلمسه، المعدات تلمسها، اللابتوب تلمسه، تنجبل اسيد، تنجبل اسيدز. في اصول بتبقى اصول غير ملموسه، زي مثلا اخدت براءه اختراع، زي مثلا العلامات التجاريه، زي مثلا تريد مارك، زي مثلا السوفت وير. طبعا هنتكلم بعد شويه عن السوفت وير، البرامج المحاسبيه. دي اصول انتنجبل، اصول غير ملموسه. طيب او اي other long term assets، او اي حاجه مش current، اي اصول مش متداوله. جميل. وهنا برضو عايزين نقول other current assets، اي اصول متداوله اخرى، اصول متداوله اخرى. حلوه. يبقى دي الاصول، اصول متداوله واصول غير متداولة. تحت الأصول الالتزامات هي نفس الفكرة، الالتزامات هي نفس الفكرة، ولكن liabilities. الالتزامات نفس الفكرة، فيها current liabilities وفيها non current liabilities. طبعا من ال current liabilities أو من الالتزامات المتداولة حاجة اسمها accounts payable. طب أنا ليه بصنف اللايبيليتيز لكرنت ونون كرنت؟ مين يقول لي؟ يعني نفس الفكره كده بتاعه الكرنت والنون كرنت بتاعه الاسيتس. اللايبيليتيز برضو بصنفها الكرنت التزامات متداوله. خلينا نكتب هنا كده التزامات متداوله، لان الالتزامات المتداوله دي انا مفترض ان انا اسددها خلال سنه من تاريخ اعداد الميزانيه. مصطلح من تاريخ اعداد الميزانيه، الديت في المحاسبه مهم. يعني انا وانا بعمل الميزانيه المفروض ان انا اسددها خلال سنه من تاريخ اعداد الميزانيه. طب اللي انا هسدده بعد سنه من تاريخ اعداد الميزانيه هيبقى نون كارنت لايبيلتيز. اكونتس بيبل، الاكونتس بيبل دي حسابات الموردين التجاريين، الناس اللي انا بشتري منهم بضاعه ليها علاقه بشغلي، اللي هو قطع غيار السيارات. طب انا ممكن اشتري خدمه، ممكن ادي للناس عندي كورس سي ام اي، والكورس سي ام اي ده دفعته للدوماني ودفعته للمعهد. ده هيبقى اكونتس بيبل، مش تريد، مش تجاري. اكونتس بيبل، واعمل كده حساب اكونتس بيبل سيرفيسز. اكونتس بيبل المقصود بيها الموردين التجاريين، الموردين اللي انا بشتري منهم البضاعة بتاعتي. او لو انا اشتغل في شركة صناعية، اللي بشتري منهم المواد الخام اللي ليها علاقة بالصناعة بتاعتي. او اي بيبل، اني بيبل، بي يعني تدفع، بيبل ايبل دي يعني قابلة للدفع. اي حاجة المفروض ان انا ادفعها خلال سنة من تاريخ اعداد الميزانية بتبقى تحت الكرنت لايبيليتيز. زي ايه؟ زي مثلا الانترست بيبل، الفوائد اللي المفروض ادفعها خلال سنة. زي الويجز بيبل، الرواتب اللي المفروض ادفعها خلال السنة. اي بيبل في الحياة، اي بيبل خلقه ربنا المفروض ان انا اسدده خلال سنة من تاريخ اعداد الميزانية
بيصنف ان هو current liabilities. هنا دي كده فوائد مستحقة الدفع، هنا رواتب مستحقة الدفع، او اي بيبل. بس اي بيبل حطيته تحت الكرنت يبقى المفروض ان انا اسدده خلال سنة من تاريخ اعداد الميزانية. حاجة مهمة تحت الكرنت liabilities هنتكلم عنها بعد شوية. طيب النون current liabilities، التزامات طويلة الأجل. النون current liabilities الالتزامات طويلة الأجل زي إيه؟ زي إن أنا أخدت قرض من بنك الرقحي، والقرض ده المفروض إن أنا أسدده خلال 10 سنين، يبقى ده التزام طويل الأجل، ولكن long term loans، قروض طويلة الأجل. يعني أنا أخدت القرض، أنا شركة الدومانيا أهو بقى بادئ إن أنا ناوي إن أنا أشتغل في بداية 2025. جيت كده في نهاية 24 أخدت قرض ب 10 مليون دولار من بنك الرقحي. ال 10 مليون دولار دول كأصل المبلغ بغض النظر عن الفايدة، بنك الرقحي قال لي احنا هنسددهم على 10 سنين، في دفعة هتسدد في ديسمبر 2025، ودفعة هتسدد في ديسمبر 2026، وهكذا. تمام كده؟ كام؟ حلو. طيب وهنا هسدد مليون مليون مليون، وادي ال10 مليون اللي انا اخدتهم قرض من بنك الرقحي. هتقول لي ال10 مليون هنخليهم كلهم لونج تيرم لون؟ ميزانية سنة 2025 المليون دي هكون اصلا دفعتها في ديسمبر 25. تمام، هيكون متبقي 9 مليون. 8 منهم هعتبرهم لونج تيرم، لان في خلال ديسمبر، انا بعمل ميزانيه دلوقتي 25، الديسمبر 25 ده خلاص الدفعه خلال سنه 2025، يبقى اللي باقي 9 مليون. ال 9 مليون دول وانا بعمل ميزانيه 2025 في نهايه 2025 هخلي منهم 8 بس دول اللونج تيرم، والمليون دي هتكون مش لونج تيرم، لان المليون دي هسددها خلال سنة 26، اللي هي خلال سنة من تاريخ اعداد ميزانية 2025. لذلك عايز اقول هنا ايه؟ عايز اقول هنا الكرنت ماتيوريتي اوف لونج تيرم ديت يعني دين، يبقى الجزء المستحق خلال سنة من تاريخ إعداد الميزانية من القرض ده يعتبر كرنت. اللي هم دول اللي أنا هلونه لك باللون الأصفر ده، المليون دي وأنا بعمل ميزانية 2025 مستحقة خلال سنة 2026. لذلك هتكون المليون كرنت وال8 مليون نون كرنت. هنا كده حاجة كمان في الكرنت لايبيليتيز، حاجه اسمها unearned revenue عكس البريبيد اكسبنس. لو انا جه عميل اداني فلوس مقدما من غير ما اقدم له الخدمه او من غير ما اسلم له البضاعه، يعني انا ما عملتش ديليفري للجودز، ما سلمتش البضاعه، ولو انا شركه خدميه ما قدمتش الخدمه، الفلوس اللي العميل اداها لي دي هل اعتبرها ايراد عندي؟ لا، هعتبرها ايراد ولكن غير مكتسب، يصنف ضمن الالتزامات. يبقى الفلوس دي التزام عليا للعميل، الفلوس اللي العميل اداها لي التزام عليا للعميل لحد اما اسلم له البضاعه او جزء منها، ابدا اخفض من حساب الان ايرند ريفينيو، او بنسميها ايراد مقدم او ايراد غير مكتسب. حلو، وعرفنا الكرنت ماتيوريتي اوف لونج تيرم ديت، ده مهم جدا. طيب عايزين نقول ايه تاني؟ البروفيجنز، المخصصات، مخصصات نهايه الخدمه، البروفيجنز، او اي لونج تيرم لايبيليتي او اي التزام طويل الاجل المفروض ان انا اسدده بعد سنة من تاريخ اعداد الميزانية، يصنف ان هو نون كارنت. حلوة. الايكوتي، حقوق الملكية. قلنا ان الشركات المتداول اسهمها في البورصة دي حقوق الملكية. الشركات المتداول اسهمها في البورصة بتجيب الفلوس منين؟ لما
تعوز تشتغل زي ما هنشوف كده مثال شركة الدوماني اللي ما فيش عندها اي ترانزاكشن ولا في شركة اصلا، هتعمل ايه كمان شوية؟ اما ان هي تاخد قروض او ان هي تصدر اسهم. طب القروض ده التزام عليا، الشركة كسبت خسرت اتحرقت، ده التزام عليا للبنوك. او لو الشركة اصدرت سندات، التزام عليا لحملة السندات بفايدة متفق عليها whatever وضع الشركة ونتيجة أعمالها من مكسب أو خسارة إيه. لكن الأسهم حقوق الملكية أو الكومون ستوك أو الأسهم العادية، طبعا دي كده ليها محاضرة لوحدها. دول كده ليهم محاضرة لوحدهم، يعني دي قائمة أصلا منفصلة اسمها قائمة حقوق الملكية. بس خلينا احنا بنحط أساس. حملة الأسهم هم اونرز، هم ملاك في الشركة. يعني أنا النهاردة لما اشتريت أسهم في شركة بيبسي، بعدد الأسهم بتاعتي مقارنة بعدد الأسهم المتداولة في السوق بتاعة شركة بيبسي، ليا ملكية في شركة بيبسي. تمام؟ طيب الناس اللي دافعين لشركة الدوماني فلوس وأخدوا قصادها أسهم، دول اسمهم اونرز، دول اسمهم ملاك، دول اسمهم أصحاب الشركة، اشتروا مني أسهم كومون ستوكس. في حاجه اسمها بقى اديشنال بيدنج كابيتال، دي هنتكلم عنها في محاضره حقوق الملكيه. وفي حاجه اسمها بريفيرد ستوك هنتكلم عنها في محاضره حقوق الملكيه وايه الفرق ما بينهم. خلينا نتكلم بس في الاساس، الكومون ستوكس او الاسهم العاديه. ستوكس ده مصطلح امريكي، البديل بتاعه الانجليزي تشيرز. يعني لما تسمع كلمه تشير عادي جدا معناها سهم، ولكن ده مصطلح انجليزي. الستوك اللي هو المصطلح الامريكي اللي هي الاسهم العاديه. ايه تاني تحت الايكوتي زي لما قلنا كمان شويه؟ هي الريتيند ايرنينجز او الارباح المحتجزه. ارباح المحتجزه دي هي متراكم فيها، هي متجمع فيها، عملنا اكيوميليت يعني راكمنا فيها جميع الارباح او الخسائر اللي الشركة حققتها من وقت ما الشركة انشأت للآن. ارباح المحتجزة دي بتتأثر بايه؟ بتتأثر بصافي الدخل، بيزودها الدخل او الربح بيزودها، الخسارة بتقللها. بتتأثر كمان بحاجة اسمها الديفيدنس، هنشوفها في محاضرة حقوق الملكية، اللي هي توزيعات الأرباح. الناس اللي معاهم أسهم دول وعاملين لونج تيرم انفستمنت، مش هدفهم ان هم يبيعوا السهم، ده مستثمرين في الشركة لان هم بيروا ان الشركة شركة واعدة وشركة ذات إدارة جيدة، وهدفهم الاستثمار الدائم في الشركة. هاجي نهاية كل سنة لو الشركة طبعا ليها يعني حاجات كده، ممكن لو الشركة ما وزعتش براحتها، يعني مش التزام على الشركة ان هي توزع، لان ده اونر، ده مالك في الشركة اللي معاه السهم. فالريتيند ايرنينجز بتتأثر ايضا بالديفيدنز، بتوزيعات الارباح. توزيعات الارباح بتقلل الريتيند ايرنينجز. يبقى الريتيند ايرنينجز بتتأثر بالربح اللي حصل خلال السنة بيزودها، لو حصل خسارة خلال السنة بتقلل الريتيند ايرنينجز. الريتيند ايرنينجز ايضا بتتاثر بالديفيدنز، توزيعات الارباح. لو الشركه اعلنت، عملت ديكليريشن، اعلان عن توزيع ارباح، توزيعات الارباح دي بتقلل الريتيند ايرنينجز. طيب الكاش ده تصنيف ممكن، انتبه بقى للايه هنا، بقى هنخش بقى في الجد شويه. الكاش ده ممكن يبقى، قلنا ان الاصول تحتها اكاونتس حسابات، الكاش ممكن يبقى فيه تحته 20 حساب، لكن كلهم بيسمعوا في حاجة اسمها كاش. الاكاونتس ريسيفبل، حسابات العملاء، ممكن يكون عندي 1000 عميل، لكن كل الترانزاكشن اللي بتتم على ال1000 عميل بتسمع عندي في الترايل بالانس، في ميزان المراجعة، في حساب واحد اسمه الاكاونتس ريسيفبل. طب انا عايز تحليل حساب الاكاونتس ريسيفبل، روح بقى على مديول او برنامج العملاء، شوف تفاصيل العميل مصطفى اشترى بفاتورة قد ايه ودفع كام امتى. فانتبه من دي، في
جنرال ليدجر، في استاذ عام، في حسابات. حسابات دي اللي بيتضرب عليها الترانزاكشن. الحساب لما بيتضرب عليه الترانزاكشن بيكون جوه في السب مديول في برنامج العملاء. ولو بنتكلم عن العملاء التفاصيل زي ما هنشوف كمان شويه. اديتك بس كده ايه لمحه للي احنا هنعمله. طيب استاذ خالد صالح، استاذ خالد معاك. عامل ايه يا استاذ خالد؟ تمام الحمد لله. استاذ خالد، زي ايه النون كارنت اسيتس؟ وما معنى النون كارنت اسيتس اصلا؟ اللي هي الأصول الغير متداولة اللي تبقى أكتر من سنة. امثلتها ايه النون كارنت اسيتس؟ آه زي الأصول الغير ملموسة حلو. والاستثمارات طويلة الأجل. حلو. الأصول الثابتة. اللي هي الاصول الملموسه او البروبرتي بلانت اند اكويبمنت، اللي قديما ولا يزال في كتير من الشركات بنقول عليها الفيكسد اسيتس. حلو. طيب شكرا جزيلا. يعني ايه مخصصات؟ محجوب بيسأل. خلينا كده في محاضرة الميزانية يا محجوب نقولها، ولكن ببساطة. انت النهاردة بيكون ليك حقوق في الشركة، زي مكافأة نهاية الخدمة. مكافأة نهاية الخدمة دي بتاعتك مش لما تيجي تمشي من الشركة بعد 10 سنين يكون رصيد مكافأة نهاية الخدمة بتاعك أو أنت تستحق 100,000 ريال. 100,000 ريال دول هل الشركة تقوم ضرباهم كده مرة واحدة اكسبنس مصروف يروح في قائمة الدخل للشهر اللي انت مشيت فيه بعد 10 سنين، ولا افترض شهر مارس مثلا 2035، ونظلم قائمة الدخل في الشهر ده في السنة دي؟ لا. فبنعمل مخصص كل شهر، بنشوف مفترض الراجل ده وفقا للقانون، اللي هو بقى لو قبل 5 سنين مش عارف نص راتب في السنة، لو بعد 5 سنين راتب في السنة على البيزك والهاوسنج والترانسبورتيشن. وبنصرف بندبت الاكسبنس بتاع مصروف نهاية الخدمة. مصروف نهاية الخدمة ده بيسمع في الانكم ستيتمنت بحتة صغيرة، والجانب التاني بروفيجن مخصص لايبيليتي اقعد اراكم في المخصص نهايه الخدمه او نهايه الخدمه بتاعت محجوب. محجوب مشي بعد 10 سنين، مش هاجي ناحيه قائمه الدخل بعد ال10 سنين، هاخد من المخصص وادفع لمحجوب. وضحت كده مبدئيا فكرة المخصصات؟ طيب قبضت إيراد إيجار شقة مثلا متفق معه بعقد شهري، ما أعترف بها في قائمة الدخل إلا العميل الشهر يخلص التسجيل المبدئي on earned revenue. طبعا أنت النهاردة أخدت فلوس من العميل، وأنت مثلا بتشتغل في العقارات. الفلوس اللي أنت أخدتها من العميل دي بعد ما شهر بيعدي بتقدر تعترف بالإيراد. أستاذ محمد خير، سؤال الإيراد. ايوه نعم. قول لي كده اسمع الحضور. سؤالك إيه؟ سؤالي موقع عقد مثلا مع عميل، تمام، بيدفع مقدم مثلا بدايه الشهر حلو. لمده 30 يوم عشان يستمتع بالخدمه لمده 30 يوم. انا ما حلو. اقدر انا حسجل التسجيل المبدئي ان ايرد ريفينيو في الالتزامات المتداوله. اول ما تخلص المده، تمام، ال 30 يوم، حتى بعد ذاك انا اقدر اعترف بها كايراد لي في قائمه الدخل. انا بس كنت حابب اثبت المفهوم ده. هذا ده التفكير كده الأصح. صحيح وسليم؟ ده الأصح. ايوه. حد تاني ممكن يقول لك إيه؟ يقول لك يا باشا طب ما أنا أصلا اديته الوحدة الشقة م- دلوقتي معاه، طب هل م. نعترف بيها إيراد؟ هقول لك طب انت الفلوس اللي انت اخدتها دي بناء على عقد ما بينك وما بينه لاستخدام الوحدة لمدة قد ايه؟ لمدة شهر. طب هل الشهر خلص؟ لا. يبقى مش من الصح ان انت تعترف بيها ايراد غير لما الشهر يخلص. كلام طيب، شكرا على التوضيح، بارك الله فيك. حبيبي.